مساء الحب والأمل. هذا أكسيل بن علي بن محمد بريك القرطاجني الأمازيغي من المنفى الباريسي المؤقت، يحييكم ويشد على أيديكم كالعادة. أنا بصراحة معناتها تربيت في بيئة متفتحة، هذا حظ من حظوظ، وبيئة منفتحة على العالم كله، ونفهم برشا حاجات ربما برشا ما عندهمش الزهر باش يعرفوا. واحد كيما لطفي العبدلي c'est un danseur، يشطح، هو يشطح وبقى لابس الجين وكرارجو هكا، عامل هكا في الجين نتاعو وزيد، وهو مرة مثل ميبون، هو مثل ميبون وميبون gentil هكا، بس اسمها هي شوف لي حل ولا je ne sais plus quoi، معناتها شفت وتمنيت عليه خاطر رقاص وكل شيء، ودافعت عليه وتعاطفت معاه. c'est sûr لطفي العبدلي يسكر، c'est sûr معناتها يمشي مع بنات من غير عرس، c'est sûr ما يصليش، c'est sûr ما يصومش. جي بركة قدينا نشوف فيه مصور في اوتيل ولا je sais pas quoi، قال والله تو واحد لاهي تصوير وخدمه، تخدم زق امك القحبه، عملوا فيلم مالتي كي الزبي. شنو يا رب مالطا؟ ياك كبرت ربها مالطا يتكلموا بالتونسي، شكون يا رب مالطا نتاع الزبي هذه؟ برا حسب ليكم الجائزة اللي عطاوها لك، هذا الجوائز اللي تاخذوا فيهم يا نياكا كلكم في اطار ميكال البلاد. قال لك انا متعجب على les intellos في تونس اللي يجيبوا بها في التلفزة je sais plus qui ذوي الحوار وشنو نتاع العهره اللي ما نحبهاش، مريم خرا مريم بلقادي، قال لك يجيبوا في les intellos، des intellos de merde، كلهم de merde كيفك انت. يقولوا القران اختار تعلموه الصغار، ما يختار القران الزب. اجا انت اي psychologue في العالم ولا psychothérapeute ولا psychanalyste ولا دير رب اي ولا انسان pédagogue ولا انسان بعقله، قل له انت كفرنساوي كامريكاني كالماني كياباني تعلم لولدك انت شهيقا ونفيقا وسلاسل واغلالا واذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت اثقالها وقال الانسان ما لها واذا السماء كشرت وكورت والشمس وبحرت وسجرت وشهيقا ونهيقا وعقاب والزبانية والشيطان والابليس والعفرت والجنون والحرق وكل ما تعرفوه من قبح. فاسيدي الحمد لله رب العالمين، لا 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 عند غير المغضوب عليهم ولا الضالين. انا داير الزبد يشوف انا بالقحبه، انا كنت صغير شعري مت كنا انا داير الزبد، داير طبيب يهود اسمه ملوش، دكتور ملوش كان في الكرم 40 يوم بدك في زبد سخانه ما قال زبد دواء، فقولي به الفرنسيس بعث كبير تلقاو عندي نكت مرض je sais plus comment ça s'appelle، وقعد لثار في دير ربه منع زبد يهودي، قل غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا سخناهم قردة لن ترضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. ما تتبعش بالرب لا السينما معاهم يهود القحبه ولا تشطح شتيحهم ولا تورينا كراز المبنى. كي نحكي مبنى معناتها مبنى في العقل، انا j'ai rien contre les homosexuels يا سيدي. علاش كيفاش moi je suis homosexuel، moi je couche avec les hommes، moi je suis passif، j'aime les hommes، تخراو لي فيه. اما الراجل في دير الرب كل شيء يحارب زبي في البنية في الرجوليه في العقل في دير رب الثقافة في دير رب تهب عليه. انت لطفي العبدلي تمثل هكا وزيد وسانتا الطفل هذاك اللي في l'émission. donc انت بالفلوس خاطر تطلع تنيك في شهرية ولا تنيك في cachet، مثل دور ميبون. اي نعم يا سيدي، والقران يدعو للذبح وللقتل والارهاب. انا نتفكر الزب شنو كنت ما نرقدش في الليل، الزب ما نرقدش الزب، وكل ما نعمل حاجة خاف نتحرق وشوية هذه الرب ال terrorisme. والاولى لك والثانية عليك وما اجتمع ذكر وانثى ولا الشيطان بينهما الشوط كان دير رب انتم. موكم هذا قحبه مجتمع عربي مسلم سيبوا دير رب الانترنت والطب ورب العقاقر نتاع الغرب وطياراتهم وكراهبهم وال ceinture de sécurité نتاعهم والويسكي نتاعهم وزبوا رمى نتاع دير رب. برا يا لطفي العبدلي يعطيك عصبه ليكم انت les intellos توانسة. اما حاجة بركة ما نجمش تمنع على الزب باش نقولها، انه في العالم فما des millions d'intellos، des centaines de millions d'intellos كي يبصقوا على دير رب تونس يغرقوها. Tellement il y a des intellos. Les intellos tunisiens, c'est le produit du Miboul Bourguiba. Et Bourguiba, c'est le produit de l'islam et des Arabes. Donc, depuis 500 siècles, 5 siècles, vous êtes les derniers de la classe de l'humanité. هكا ولا؟ هكا ولا دير رب ولا تو قارنوا في رواحكم الطفل الياباني اللي يمشي يقرا في عمره 3 سنين ولا الطفل التونسي يمشي يقرا في القران عمره 3 سنين، قارنوا دير ربهم. نردك شيزوفرين متناقضات اللي فيه. قال انا باش نعلم ولادي القران، تعلم ولادك الزبد، تعلم ولادك القران ولادك الزبد. ما تجيش تحكي للزبون تعلم ولادك القران، طبق ربي انت ساعة قبل. ما عادش تورينا كرارزك في التلفزه، ما عادش تمثل اللي انت ميبون، ما عادش تمثل تقول تمثال في السينما يا ولد القحبه. انت مسلم ومؤمن وزبد وانت خايف على الشعب. عملتش فيلم ديال ربك على الاستعمار على شرقية تونس. حكيتش على عقبه بن نافع اللي تحكي كده انت ضد les intellos، تعرف ديال ربي عقبه بن نافع؟ شنو مستوى ديال ربك انت في الثقافة؟ ما نحكيش على التعليم، انا ما نحكيش على التعليم، l'intellect نتاع ديال ربك شنو يوصل؟ برا زب امك زب ام الله اللي جاب ديال رب امك القحبه. فات les intellos و les homosexuels وكل واحد يكري يحب يعمل اي يعمل يحب. انا مشيت واحد على زبون برا ما يكري ولادك. وهكا تجي باريس، هذا numéro زبي معروف، هتجي باريس يرجع كل ما rendez-vous تمنيك بالريحه. نيك بالريحه بالمخ بالحوار انا وياك بالكلام، وبعد يجي الرب هذا ربنا شوف شكون يدفع. يعطيك عصب على كلمة امك اللي يقولها. ونعم بود الرب الماني اللي عطاك الجيش. دوروا على ربك ورب les intellos.